أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله. ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله. ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين وكان الله بكل شيء عليما. سبحان الله. ما يا أيها الذين آمنوا اذكروا الله ذكرا كثيرا. سبحان الله. وسبحوا بكرة وأصيلا. يا هو الذي يصلي عليكم وملائكته ليخرجكم من الظلمات. سبحان الله.
النور وكان بالمؤمنين رحيما. سبحان الله. تحيتهم يوم يلقونه سلام وأعد لهم أجرا كريما. سبحان الله. سبحان يا أيها النبي إنا أرسلناك شاهدا